إذا الآن غادي نشوفو التصحيح ديال l'exercice d'application dans le cours. Donc fixer un objet S à la pointe du dynamomètre comme indiqué sur la figure. هنا قبل ما نصاوبو التمرين خصنا أولا نحددو شكون هو لاكتور وشكون هو لو ريسيفور باش يمكن نعرفو نشوفو شنو هي لا فورس اللي طلبو منا. دونك citer les caractéristiques de la force F exercée par le dynamomètre sur l'objet S. Donc par le dynamomètre sur l'objet. إذا شكون هو لاكتور؟ لاكتور سي le dynamomètre. L'objet هو le receveur. إذا الجسم اللي كيأثر هو الدينامومتر، اللي كيتأثر عليه هو l'objet. La force F exercée par l'objet sur... Donc les caractéristiques شنو قلنا شنو هما le point d'application, la droite d'action, le sens et l'intensité. إذا حنا نشوفو هنا les caractéristiques. أول حاجة غادي نشوفو لو بوين دابليكاسيون. باش نعرفو لو بوين دابليكاسيون خصنا نحددو واش لا فورس est une force de contact ou à distance. Force de contact localisée ou répartie. إذا هنا كنشوفو بأن كاين un contact entre l'acteur et le receveur. Et le contact localisé parce que le contact considéré comme un point. Il y a le point B. Donc le point d'application c'est le point de contact. علاش؟ لأن عندنا une force de contact localisée. كيف ما شفنا في الكور فاش كتكون عندنا une force de contact localisée le point de contact هي le point d'application. إذا هي نقطة تماس ما بين هذا الجسم والجسم الآخر. Donc le point d'application c'est le point B. Le point B. La droite d'action. شنو قلنا في التعريف؟ la droite d'action هو la droite de la force. إذا إلا مشينا هنايا وشفنا هذا الجسم هذا فاش كيأثر على الجسم اس، إذا لو دينامومتر كيهز لنا هاد لوبجي هذا. إذا فاش كيهز لنا هاد لوبجي إذا لا droite d'action هو هاد la droite verticale qui passe par B. لأن B هي le point d'application. Donc la droite d'action et le vertical, la droite verticale passant par B, par le point B. Le sens c'est est-ce que de B vers le haut ou de B vers le bas. علاش؟ لأنه vertical. إما غادي يكون من نقطة B نحو الأعلى ولا نحو الأسفل. شنو كنشوفو؟ قلنا أن هذا الدينامومتر ما كيخليش أن هذا الجسم يطيح للأرض. علاش؟ لأنه كيهزو الفوق. إذا من نقطة B نحو الأعلى. إذا هذا هو لو سونس دو B دو بوين B vers لو هو، يعني نحو الأعلى. إلا شفنا كذلك لانتونسيتي. إذا لانتونسيتي هي اللي عطاونا في التمرين، ما يمكنناش حنا نعرفوها إلا لا كانت إما معطى ولا غادي تكون هنايا كاينة في الشكل. إذا هنا كنشوفو بأن 6 نيوتن. شنو سمينا هاد لا فورس؟ لا فورس سمينا اف. لاحظوا بأن فاش كنقولوا لا فورس كنديرو ان فيكتور. قلنا ما يمكنناش نديرو لو فيكتور إلا بالنسبة لا فورس. لانتونسيتي ما كنديروش فيكتور. دونك اف لانتونسيتي كنكتبو اف بلا ما نكتبو فيكتور وكنكتبو ايكال ا 6 نيوتن. علاش 6 نيوتن؟ لأنها انديكي هنايا. إذا هادو بالنسبة لي كاركتيرستيك. دابا ندوزو لا ريبريزونطاسيون. D'abord, nous la représentation de la force. Donc, toujours, on dit pour représenter une force, on lui associe un vecteur. C'est pas la force. كنربطوها بواحد لو فيكتور واللي كيكون عندهم كيف ما شفنا في الدرس نفس المميزات. يعني هنا لا droite d'action, le point d'application, le sens et l'intensité. هنا كيكون عندنا l'origine وكيكون عندنا la direction. كتكون عندنا كذلك le sens et la longueur du vecteur. إذا غادي نشوفو هنايا خصنا كل حاجة نأسوسيوها بلو فيكتور. Le point d'application c'est le point B. Donc l'origine du vecteur هو يكون هاد le point B. La droite d'action c'est la droite verticale qui passe par B. إذا هو هاد الخط العمودي اللي كيمر من B. Et le sens هنا de B vers le haut. إذا هاد السهم هذا لو فيكتور غادي يمشي لنا
من الأسفل ولا من بي نحو الأعلى. اف إيكال 6 نيوتن، إذا كتساوي لنا 6 نيوتن. 6 نيوتن ميمكنناش نرسمو حنا 6 نيوتن، كنرسمو بالسنتيمتر. هادشي علاش عطينا ليشيل 1 سنتيمتر il donne 1 نيوتن. إذا بوغ كالكولي 6 نيوتن أكوا إيكال شنو كنكتبو هنايا؟ كنكتبو 1 سنتيمتر اللي هو ليشيل هنايا، دونك 1 سنتيمتر كيعطينا 3 نيوتن. إذا 6 نيوتن هنا باش جينا الحساب ساهل كنعطيوها ان اكس وكنخدمو العلاقة الثلاثية. دونك اكس ايكال باش يمكن نعرفو هادي كنضربو هادي في هادي وكنقسمو على هادي. دونك اكس كتساوي لنا 1 سنتيمتر في 6 نيوتن وكنقسموها على 3 نيوتن. دونك 1 سنتيمتر فوا 6 نيوتن سور 3 نيوتن، يعني شحال كتساوي لنا؟ 1 في 6 هي 6 مقسومة على 3 هي 2. إذا 2 وشنو كنخليو هنا؟ كنضربو على النيوتن مع النيوتن كيتختازلو كتبقى لنا فقط سنتيمتر. إذا هي 2 سنتيمتر. إذا 6 نيوتن كتعطينا 2 سنتيمتر. إذا فاش يمكننا غوبريزونطيو؟ إذا قلنا لوريجين هو بي، لا دروات داكسيون يعني لا دايريكسيون هو هاد لو فيرتيكال اي دو بوان بي فيغ لو. إذا كنصعدو للأعلى وشحال نديرو هنايا؟ نديرو 2 سنتيمتر. إذا كنصوبوها بالمسطرة. إذا غادي ناخدو مسطرة باش يمكن لنا نرسمو هاد لو فيكتور وكنديرو فيها 2 سنتيمتر. إذا هكا 2 سنتيمتر. إذا هكا كتلاحظو بأنني درت شحال درت هنايا؟ من 8 حتى ل 6، هنا من 6 ل 8 هي 2 سنتيمتر. دو بوان بي فيغ لو، إذا السام غادي يكون الأعلى. إذا لو سونس كاين هكدا كنديرو سام. إذا هادي هي لا ريبريزونطاسيون. إذا هادي فيكتور وكنكتبو وحدها كنكتبو لا فورس اف. إذا هنا غادي نكتبو اف صافي. يلا ندوز دابا للتصحيح ديال التمارين ديال الكتاب.